واش دخل مراركا؟ يا بابا ما بالش فيهم غير. واش دخل المراركا؟ واش دخل؟ دخل مراركا، سقسي شباتك وتقول لك. لا، المراركا واش داروا؟ ايه، بدو سواء شراو الحاكم وحطوها. شراو الحاكم؟ اه، ابيك تعمل هذاك الحاكم الكحلوش وتاع المروك. هذا لا، واش دخل هذا؟ ماش تاع المروك. والله ما تعمل الحاكم. اه خاطر خاطر. شنو المراكه تاعته؟ سقسي شباتك وتقول لك. المهم الماتش خلص، نلعبوا ولا خلاص؟ خلاص الماتش. صار خلاص. نروحوا. يا صاير طيب. ها عندنا la Coupe du monde قرار. يا ربي ما يهمش، اخرج لسان. عندنا la Coupe du monde. يا ربي انا نقول اخرج لسان ويقلق. تسمى الحكم اللي حال. يا ربي انا ما يبقى غير يهضر بيا. خلاص خلاص خلاص. يا بابا خطير صار. Hard luck, hard luck. خلاص. خلاص، المرة الجاية ان شاء الله، العام يا الجاي. ربي بقى المرة الجاية نعطيني. المرة الجاية بصتك. ما تقلقش ما تقلقش وليدي، غدا تقرا وما تقراوش؟ لا ما تروحش تقرا، لا ما تروحش، لا. خلاص خلاص وليدي خلاص، دوك تربحوا الماتش وتطلعوا. لا ما خلاص الماتشات. يا ربي شكينا خسروا. اه. صاش. دوك l'arbitre واش يصرى له؟ اي والله يا ربي يطيح في جهنم. واش يصرى له؟ يطيح في جهنم نقول له. بصح عطوا له رشوه، عطوا له سوارد. يا ما طولوش. شكون عطوا له سوارد؟ يا ما طولوش، شراو المراركة. المراركة اللي شراوها؟ ايه. ربي يهديهم، ما هي صح يا خويا، واش نقول لك؟ ايه طيب بابا عبد الحميد، راني رايح. وراك رايح؟ راني رايح، راني رايح. تقرا غدوه. يا بابا غطيني، تبقى ما تهدر معايا والله خلاص. تحية الجزائر، قول تحية الجزائر. إيه، زي تضحك كل كلمة تهدر. انا لا فرحان خسرت. مع بلادك ولا مع الجيريا؟ انا مع بلادي. ولا تضحك. فرحان. انا فرحان. فرحان. فرحان على الجيريا. ما فرحان على وليدي كي عاد يحب بلادو هكا. إيه، ربي رايح.